صوت وطحن وطود وضم ممدود وماء بمسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا مملوعة وفرش مرفوعة إنا أشدناهن إنشاء فلجعلناهن أبكار عرب أتراب لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال سموم وحميم وظلم يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يسرون على الحث العظيم وكانوا يقولون أئذا مثنا وكنا تراب وعظام إنا لمبعوثون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شمرهم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم بل لا تصدقون أخبارا إذن تبدون أنتم تخلقونه أم نحن خالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن تبدل أمثالكم ونشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى بل لا تذكرون أخبارا ثم تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون بسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون نزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدينون واجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين I'm
إذ يخشى سدرة ما يخشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور وليدنا يا مولانا بروحي
أمريكا ووفقنا يا ربنا لأمريكا وحملنا الكبار والصغار وأملهم وتراهم حيارا واصبح لنا دنيا لما عدتني وفي قرب المكروب والمسكين وفر ربي من دعا بدعونا وكلنا ولجميع ونهضبنا لشهود الجمال وما له بأسرار الكمال وصل يا رب صلاة تلق بالمصطفى وعليها تصدق وصحبه وصالح المتبعين وإياك مع الحسن فاطمة أمين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله ألف صلاة واو أنت كيف اللايف؟ لا مشان شهد خالد يقول لك ما كرهتش فريشه بالاخر زعما جيها بيتي نديروها في الطاقه خير يوصل الكابلي لا غير انا واحد